اطلع والله ما اكمل. شنو انا منو مخليها؟ يعني لازم تذكرونا يوميا؟ والله عرفنا. شيل الصورة في دور اهلك، يعني ماكو شيء، المخرج مدريدي، القناة كلها تشجع ريال مدريد، مصورين مدريديين، مدير برامج مدريدي. اطلع والله شيل الصورة هاي. استغفر الله رب واتوب اليك. مبروك بس من ورا خشمي، بس هاي بعد بس سووها يعني من ريال مدريد. مبروك اللقب 14 نوب شيء. استغفر الله. يعني ما اريد لي واحد بهاي القناة برشلوني ماكو، بس يمكن ابو الصوت حسن، باقي كلها مدريد، من المصور للمخرج. راح اطلع اذا ما تشيلون الصورة، والله اطلعوا في البرنامج. طبعا اكو فيديو مفاجئة منين؟ من ابو صالح. يلا خل نشوف الفيديو المفاجئة. يلا وين الفيديو؟ لا لا والله اطلع، والله اطلع. استغفر الله. والله اطلع ابو البرنامج. ليش هيك كبير؟ ليش؟ ليش؟ استغفر. اطلع بس، يعني هو الهدف الاول مالتكم offside وقلنا الا شوي، الجول الثاني offside. يلا no ما تتكحل المشكلة، شو اريد اكحلها؟ الجماعة ريال مدريد ما تتكحل، ماخذين 14 لقب. يعني انا شو اسوي؟ يعني شو اسوي انا هسه؟ قولوا لي شرفكم بعد لا حد يطلع لي ناشيل ريال مدريد.